السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم صلاح من قناه ديكور. الفيديو دوت انا هعمل ديكور معاكم ورق الزبده اللي انا عملته قبل كده من حوالي سنه. بعد الفصل ده هكلمكم بالتفصيل. ديكور ورق الزبده زي ما قلت عملته من حوالي سنتين او تقريبا سنه و8 شهور، كان فيديو شفته في شركه اسمها اوميجا، والشركه دي شركه ايطاليه، وابتديت ان انا ارفع الفيديو وانتشر بعد كده موضوع ورق الزبده. وكان يعني مش هقول الفكره ان انا اخترعتها ولا حاجه، ولكن هي بتبقى افكار بسيطه جدا بنعملها بتبقى شكلها كويسه جدا. ورق الزبده، ورق الزبده فيه منه نوعين، في نوع اللي هو خفيف زي ده خفيف جدا، الورقه اللي معايا دي خفيفه جدا، وفي منه ورقه اخشن. انا عملت الديكور ده بورقه اتقل شويه مش خفيفه، عامله زي ورق البفره، بس انا عملتها بورقه اتقل شويه. وعلشان ما حدش يجيب لي يقول لي اسئله منين الورق دوت، عشان السؤال ده بيجي كتير جدا. الورق ده بتشتري يا اما من مكتبه بتاعت الكشاكيل والكراريس، يا اما بتشتريه من مطبعه. بيبقى فيه فلوس كبيره جدا، وفي منه انواع كتيره جدا، خفيف واتقل يعني في منه انواع كتيره جدا، يا اما في المطبعه يا اما في المكتبه. علشان ما اطولش عليكم في الفيديو، ورق الزبده انا الماده اللي انا اشتغلت بيها في الفيديو اللي انتوا هتشوفوا دوت، الماده ديت انا جبت بلاستيك لانا وضفت عليه غيره ابيض اللي هو الغيره بتاع الخشب، الغيره اسمه اوكي، وضفت عليه اشتريت اكياس اللي هي الكيس اللزق بتاعت ورق الحائط، ضفته على البلاستيك اللي هو اللامع ده، وابتديت ادهن، وابتديت ان انا افرد الورقه واعمل فيها تقسيم. ايه الجديد في الفيديو ده؟ الجديد في الفيديو ان انا عملته بورقه اتقل علشان اقدر اتحكم في التكسير اللي في الورق، اخلي الكسره دي يعني شكلها بارز وافضل. هل الديكور ده بيقع من الميه؟ يقع من الميه. الديكور ده ما بيحبش الميه ان انت تغرق الحيطه ميه، لان هو كده بيبقى سبونج فمش هيبان فيه وساخه. وبعد كده دهنت البلاستيك لميع، وبتبدا تمسحه باي قماش او سفنجه باي بقى، لو عايز تمسحه ببلاستيك بس تديله ورنيش، او عايز تجيب ماده جليز وتلونها بنفسجي احمر اصفر اللون اللي انت عايزه، تبدا تدهن وتبدا تمسح بالسفنجه او بحته قماشه. شكله تحفه جدا، حلو قوي، ديكور عملي يعيش، ما يجرالوش اي حاجه، لان انا بلزقه بلزق شديد شويه، وبحط مواد تخليه يمسك في الحيطه اكتر. فتعالوا كده نشوف الديكور ده اللي هو ديكور ورق الزبده.
اتمنى منك بس فقط مش هيجرى اي حاجه ان انت تعمل لي لايك على الفيديو وتدعمنا وتكتب لنا تعليق. يعني الدنيا مش هجرى لها حاجه لو انت شجعتنا بلايك وكتبت تعليق وشيرت الفيديو لحد تاني يستفيد.